5% بندي 1 لتر جلوكوز داخل الوريد، وبنحط في الجلوكوز نفسه ممكن نحط السلفا دايميدين صوديوم، ونحط معاها اللي هو ديكساميثازون على اعتبار انه بيعمل ارتخاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في مركز الدكتور عامر الدسوقي. تحية وشكر وتقدير لجميع محبينا ومتابعينا في كل مكان، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو. احنا النهاردة ان شاء الله هنتكلم على موضوع غاية الأهمية. المرض اللي انا هتكلم عليه النهاردة بيصيب الانسان وبيصيب الحيوانات وبيصيب الطيور، وانما بنسبة تتفاوت من جنس الى اخر. المرض اللي هتكلم عليه ده مميت بنسبة حوالي 80%، فيما انه لم تتم اتخاذ الاجراءات. قبل ما اتكلم حضراتكم عن المرض، حضراتكم هتبصوا على الحالة الاول زي ما حضراتكم شايفين اهو. شايفين الحالة؟ بصوا حضراتكم هنا في ايه؟ بصوا حضراتكم الحالة دي، بصوا حضراتكم الحيوان ده المجنس بيحصل له ايه؟ بصوا حضراتكم شايفين؟ المرض ده لا يخفى على الجميع والكل عارف ايه هو المرض. المرض ده اسمه التيتانوس. ايه هو مرض التيتانوس؟ هو مرض بكتيري يصيب الحيوانات ويصيب الانسان. هو اصلا في المقام الاول مرض حيواني، وانما ينتقل من الحيوان الى الانسان ويصيب الفصيله الخيليه بنسبه اكتر من الحيوانات. المسبب بتاع المرض ده ايه؟ المسبب بتاع المرض ميكروب اسمه كوليستريديا تيتاناي. كوليستريديا تيتاناي دي اصلا بتوجد بصفه طبيعيه في البراز حتى بتاع الانسان، وانما بتكثر في فضلات الحصنه او الفصيله الخيليه. الفصيله الخيليه اللي هي تشمل الحصنه وتشمل البغال وتشمل الحمير. والميكروب ده عنده قدره على انه يعيش في التربه لفتره طويله ومقاوم للمطهرات. اللي بيحصل ايه او العوامل التي تؤدي الى ظهور او انتشار المرض؟ اولا الجروح، ويقال انه لابد انه يبقى جرح عميق وجرح ديرتي يعني متلوث، وانما انا بقول ايه؟ الجرح لا يشترط انه يكون عميق. حسب الخبره بتاعتي انه مجرد حتى سحجه في الجسم وتلوثت، فيما انه لو يتم اتخاذ الاجراءات المرض بيظهر. زي ما قلنا حضراتكم كتب الطب بتقول جرح وجرح عميق ومتلوث. يحصل ايضا في حالات الولاده، لما تبقى في ولاده ويحصل جرح من الولاده ممكن الحيوان او الانسان ياخد تيتانوس. يحصل ايضا اثناء العمليات الجراحيه، فيما انه لما تتخذ الاجراءات الوقائيه السليمه يظهر المرض. المرض ده بيعمل ايه؟ المرض ده او الميكروب ده بيخش في الجسم وبيفرز سموم اسمها النيوروتوكسين. النيوروتوكسين دي عبارة عن انزيمات، في منها انزيمين. انزيم اسمه النيورولايزين، ده مسؤول عن تحلل الاعصاب. الانزيم الثاني انزيم اسمه هيمولايزين ونيورولايزين. النيورولايزين مسؤول عن تحلل الاعصاب، والهيمولايزين مسؤول عن تحلل الدم، يعني الدم اللي هو داخل الجسم بيتحلل ويبقى في صورة سائلة زي الماء. بيبدأ الميكروب ده ينشط فبيفرز السموم دي، والسموم اللي بتفرز الانزيمات، وبيبدأ يحصل زي ما حضراتكم شايفين تخشب او استفنس في جسم الحيوان او جسم الانسان بصفة عامة. وتبقى بصوا حضراتكم الودان بيسموها ودان منتصبة إريكتد إير، ويبدأ ظهره يقوس اسمه اوبستونس. خدت بال حضراتكم؟ بتبدأ هنا شلل في العضلات بتاعت المدغ، يعني عضلات المدغ اللي هي في الفك يبدأ فيها شلل، عشان كده اسمه الفك المغلق، يسموه كده لوك دي جو. واسمه المرض ده عند بعض الناس الجزاز، يعني مشهور دايما وابدا
بانه اسمه الجزاز. زي ما حضراتكم شايفين الحيوان لما بيجي يمشي مفيش اي مرونه خالص، في نشفان في العضل بتاع ايه الحيوان بيخاف ينام، ممكن يستمر واقف 6 ايام 7 ايام، ولما يجي ينام بيتهبد كده على الارض ايه ما بياخدش رضع، واذا نام ما بيقومش تاني. المرض ده يعني 80% منه مميت، يعني لو 100 حاله اصيبهم 80% منهم بيموتوا حتى لو اتعالجوا. او اللي بيحصل ايه زي ما قلنا بيبقى اصلا بدايته جرح، زي ما حضراتكم شايفين اهو الجرح اهو هو اللي ادى الى ايه الحاله اللي قدام. طيب علاج الحاله دي ايه؟ علاج الحاله يعني انا حصل عندي جرح، ببدا بسرعه كده وبطهر المكان بتاع ايه الجرح، وبدي مصل ضد التيتانوس، وبدي مضاد حيوي 3 ايام متصله قبل ظهور اي اعراض عشان اقدر اسيطر ومفيش حاجه تظهر عندي. طيب المرض ظهر عندي في الصوره اللي انا شايفها دي، بتبقى مميت لا يرجى من شفائه، حتى لو انا عملت علاج خلاص وصل مرحله ميؤوس منها، لانه الفك نفسه خلاص حصل شلل في العضلات بتاعه المدخ والفك بدا يقفل، فالحيوان بيموت من قله الاكل. حتى لو انا بعمل له محلول خلاص لا يرجى ايه من شفائه، والدم بتاعه اتحلل، محتاج نقل دم ومحتاج مشوار كبير قوي وتكلفه اكتر من اللازم حتى في الانسان. لو حاله لسه بادئه معايا وحاله طفيفه بيبقى العلاج ايه؟ العلاج زي ما احنا قلنا تطهير الجرح نمره 1. نمره 2 ان انا بدي مصل ضد التيتانوس، اجسام مناعيه ضد التيتانوس اسمها هايبر اميون سيرم. بدي قد ايه؟ بدي 300,000 وحده دوليه، بدي 100,000 وحده دوليه في العضل، وبدي 100,000 وحده دوليه تحت الجلد، وبدي 100,000 وحده دوليه في الوريد. دولت مبدئيا. بدي مضاد حيوي يقدر يوصل المخ، لان هو بيعمل لي شلل في الجهاز العصبي المركزي في المخ بتاع ايه الحيوان او الانسان، اللي هي يشمل الاجهزه الحركيه وكل الاجهزه بتاعت الجسم. المضاد الحيوي اللي هو يقدر يوصل المخ او يعبر المخ، لان المخ ربنا جعل له حاجز مش اي حاجه، يعني المخ ربنا اختصه بحاجز، مش اي دواء تاخده يوصل المخ. الحاجه الوحيده اللي تقدر توصل المخ اللي هي السلفا دايميدين صوديوم والبنسلين اللي هو البنسلين جي. المركبين دول الوحيدين اللي هم يقدروا يعدوا من الحاجز اللي هو ربنا جعله في المخ، يعني ربنا جعل الحاجز ده وقايه للمخ عشان يحفظه من حاجات ياما قوي. انا بدي قد ايه؟ بدي حوالي 2 جرام للحيوان اللي زي كده الصغير من البنسلين، وبدي حوالي 6 جرام من السلفا دايميدين صوديوم، بمعنى ان انا بدي جرعات مضاعفه. يعني لو ده في الامر العادي محتاج 2 جرام بديله 4، وغير كده اي كلام مش هينفع مده 5-6 ايام. احنا بندي علاجات تعويضيه زي ايه؟ زي الجلوكوز في الوريد. بنحط 2 ازازه جلوكوز يعني لتر جلوكوز 5% في الوريد كمحلول تعويضي، وبنحط داخل المحلول نفسه ممكن نحط السلفا دايميدين صوديوم، وممكن نحط مضاد كورتيزوني زي الديكساميثازون، على اعتبار انه بيخفف الاعراض، وعلى اعتبار انه بيعمل مصل ريلاكسنت يرخي العضلات. وان شاء الله بامر الله الحاله بتتابع لحين زوال الاعراض، وعما توصل لوضع الشفاء الطبيعي هيبقى مش اقل من 15-20 يوم. وفي النهايه اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو، وشكرا.